بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم يوميات مسام. معلش على المنظر، بس انا حبيت كده اصور لكم عشان ايه تستفادوا من الفيديو ده لو حد يعني حصل عنده كده. بصوا انا اخدنا قاعدين بنتغدى بره ودخلت المطبخ عشان كانوا عملت الشاي. خشيت عشان انا اعلق على الشاي، معلش بس انا متدبكه اصلا من الموقف، مش عارفه يعني مش عارفه اتكلم بصراحه، مش عارفه اقول يعني. المنظر باين قدامكم. بصوا دخلت المطبخ لقيته كده، فبصيت لقيت كده ميه جايه من تحت التلاجة. فببص انا ما عنديش هنا اصلا، انا مش عامله هنا في المطبخ بلاعه ولا اي حاجه، ولا عندي حوض مسدود ولا اي حاجه، والمطبخ كان ناشف. فخشيت وببص لقيت فيه ميه، ببص على الميه لقيتها جايه من تحت التلاجة. فبصيت تحت التلاجة لقيت فيها فعلا ميه كده. فبص لقيت البتاعه ديت مليانه ميه، مليانه ميه ايه سخنه، ميه سخنه أوي أوي أوي. فانا الصراحه مش عارفه هي الميه دي ايه، وما اعرفش التلاجة بايظه ولا فيها ايه. وبصوا والميه بص شكلها اهي، بس مش عارفه كل دي الميه دي جايه من تحت التلاجة. فانا ما اعرفش، فانا هرن على الراجل دلوقتي، جوزي هيرن عليه هيجي يشوف التلاجة، وبعد كده ايه هصور لكم بقيه الفيديو. بس انا حبيت اصور لكم كده على الكارثه اللي انا دخلت لقيتها في المطبخ دي عشان تستفاد واظبط الدنيا وامسح الدنيا كده. هجيب المساحه وازق الميه، انا عندي هنا حمام جنب المطبخ، فهجيب المساحه ازق الميه كلها في الحمام، وبعد كده نشف، وبعد كده ارجع لكم تاني. بصوا انا زقيت كده الميه، واحنا جوزي اتصل بالمهندس، قال له ده هي سأله يعني وكده، قال له التلاجة جايبه ميه من تحت وكده، قال له في حاجه تحت كده اللي انا وريتها لكم، كنت عاملها لكم كده من تحت عشان ايه اللي عنده تلاجة كريزي زي دي كده. دي بتاع كده بلاستيكه تحت كده درج اهي، شايفينها باينه اهي. دي كل فتره لازما، هي الصراحه اول مره تحصل، بس هو قال من نور النور كان بيقطع فعلا اليومين دول، كان بيقطع من الساعه من حوالي الساعه 10 كده، ما يجيش الا الساعه 2. قعد 3 ايام ولا 4 ايام قال له كده. فهي لما النور بيقطع فهي بتنزل ميه كده. فكل فتره لازم ايه تبص عليها من تحت. فقالوا هي التلاجة ما فيهاش حاجه الحمد لله، بس لازم ايه كل فتره كده ايه نشيل الدرج اللي تحت البلاستيك اللي انا وريته لكم تحت كده في اخر التلاجة من تحت، لازم تشيليه وتبصوا عليه عشان ما يحصلش كده. فانا ايه حبيت يعني اقول لكم المعلومه ديت، والحمد لله خير. انا بقى ايه زقيت الميه كده على قد ما قدرت، عملت لكم بصوا الميه. بصوا كان المطبخ نضيف وما فيهوش اي حاجه، دوبك بس بعمل الشاي واغسل المواعين. بصوا الميه حمام زقيتها كده على الحمام اهوت. مش عارفه انا هعمل الشاي الاول واشرب الشاي، وبعد كده ارجع لكم بقى ايه ان شاء الله هظبط المطبخ كله تاني وارجعه بقى زي ما هو خير. يلا، فانا حبيت اصور لكم الفيديو ده يا جماعه عشان تستفادوا منه. هي عامه التلاجة بتاعت الكرياتي، لو حد عنده تلاجة كريازي، انا طبعا متجوزه بقالي 12 سنه، فهي ديت اللي كانت اول يعني احسن تلاجة كريازي. وهي الصراحه كويسه يعني مجرالهاش اي حاجه، هي بس انا مش حنطهاش الا مره واحده بس من نقلان. طبعا نزلت التالت وطلعت التالت، ونزلت من التالت طلعت التالت، غير الرجرجه طبعا في السكه وكده ما بين المشوار والرجرجه وكده في العربيات. فهي طبعا بعد ما جبناها، بعد ما نقلنا فتره جبنا المهندس قال لي لازم ايه تحتاج عاوزه تتشحن. هي دي بس الصراحه المره الوحيده بس اللي هي كريز الصراحه جميله وما فيهاش اي حاجه. انا حبيت اقول المعلومه دي عشان لو حد عنده تلاجة كرياز وحصل كده معاه فما ما يتخضش زي ما انا اتخضيت كده. وكل فتره ايه يبص عليها. واحنا كمان قال الميه سخنه، الميه سخنه عشان خاطر الميه في الموتور والمواسير والحاجات ديت، فهي ايه بتبقى الميه سخنه. فانا الصراحه انطلقت، فانا حبيت اصور لكم الفيديو ده كده عشان تستفيدوا. فانا بقى هظبط الدنيا بقى تاني، بس انا هشرب الشاي دلوقتي الاول صبته، وبعد كده بقى ابقى اظبط الدنيا، وبعد ارجع لكم بقى اوريكم الوضع بقى ان شاء الله. ما تنسوش تعملوا لايك بقى، لايك يا جماعه.
يا جماعه بصوا، انا حبيت اصور لكم كده دي البلاستيكيه اللي بتبقى تحت خالص دي، عشان دي معلومه مهمه يا جماعه، عشان ممكن التلاجة تتحرق وتبوظ. فخلوا بالكم اول ما تلاقوا ميه كده تحت التلاجة، تبص على البلاستيكه دي، لما تلاقيها مليانه ميه لازم تكبيها، عشان لو سبتيها ممكن تكهرب التلاجة وتكهرب الارضيه. فايه المهندس على فكره جايبه المعلومات دي من المهندس، يعني المعلومات دي مفيده يا جماعه، خلي بالكم عشان ايه ما تنطربوش زي كده وممكن تجيب المهندس وكده وتغرمي. فلا، فهي لو لقيتي ميه تحت التلاجة فعرفي البتاعه دي عاوزه تنكب. فدي بيجي من ايه؟ ده بيجي من النور كان قاطع، كان بيقطع قعد 3 ايام ولا 4 ايام كده يقطع. فهو ده بيبقى تلج، ومع السخونيه ومع الحر كده فبيدوب، اسمه الفايز. ف... فبيعمل الميه دي كلها. فانت تشي على طول تخلي بالك لو تلجت كريازي، وهي عامه الدرج ده في كل التلاجات عامه يعني. لازم تكب الميه اللي فيه على طول، تخلي بالك وتكب الميه دي على طول، عشان ما يحصل لهاش زي اللي انا حصل لي ده. في الصراحه هي اول مره تحصل لي الصراحه، فانا حبيت اقول لكم المعلومه دي يا جماعه عشان تستفادوا ايه وان شاء الله كملوا معايا بقيه الفيديو. كده يا جماعه رجعت التلاجة مطرحها وسيقت المطبخ اهو، نضفته ورجعت التلاجة تاني مطرحها، ومسحت تحت البوتاجاز ومسحت تحت التلاجة شدتها. وخلي بالكم معلومة برضو للي ما يعرفهاش، ان التلاجة لازم تكون بعيد عن الحيطة 10 سنتي كده، عشان الصهد بتاعها وكده، عشان ما يجرالهاش حاجة، ما ينفعش نلزقها في الحيطة على طول. فانا حبيت اعمل لكم الفيديو ده يا جماعة برضو تستفادوا منه للي حصل لي ده. اي حد حصل له الموقف ده فما يخافش، بس على طول تشيل المية اول ما تلاقي برضو تحس ان المية كل شويه تشيك على حته البلاستيكه ديت، عشان ممكن تحرق لك الموتور. فدي حاجه مهمه. فانا يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو. و بصوا بقى، انا عملت المطبخ اهوت، ركعت الدنيا وسيقت المطبخ، مسحته بميه بكرول اهوت، حطيت تحت البوتاجاز وشطبت المطبخ. ودي القروه اللي انا مكسره احطها تحت السرير. وخلصت المواعين، شطبت المواعين وغدينا وشربنا الشاي اهوت. ده شكل المطبخ والارضيات. حتى شديت الغسالة برضو عشان المية كانت تحتها كده، شديتها برضو ومسحت تحتها بمية بكرول، طهرت الارضية اهيت، عشان المية اصلا كانت مركونة طبعا وكانت ريحتها وحشة وكده. فاهو الكيسة اللي انا حطاها تحت الترابيزة دي، اي حاجة بتتفضل من الاكل بتنشف وكده، بسيبها تنشف وبحطها في الكيسة ديت. اهي الارضية اهيت، الارضية حاطة ارضية الحمام اهيت قدام الحمام. بصوا الارضية بتاعته برضو سيقته كده بكرول اهو، خليت الدنيا زي الفل. طبعا ما ينفعش ما احطش لازم ده. بصوا دي حاجة بقى يعني جاية مش هتكسري عنها طبعا. فده انا حبيت كده اصور معاكم الفيديو. وطبعا التلاجة دي يا جماعة الواحد بيخاف منها، عشان تعرفين التلاجة طبعا ديت يعني التلاجة دلوقتي بمبلغ وقدره، فلازم تحافظوا عليها كده. وبعدين التلاجة دي حلوة اوي في الصيف طبعا. يعني الواحد بيبقى عاوز في الصيف تلاجة اوضه، عشان يحطوا كل طبعا اللي عارف في التالت وفي في الادوار العليا اللي ما فيهاش، اللي ما عليهاش حد طبعا بيبقى عاوز اوضه تلاجة. لولا ما كمان عاوز اوضه اهو ده تلاجة يقعد فيه اهو. ده كان الفيديو بتاعنا، ويا رب تكونوا استفدتوا منه ويكون فيديو خفيف عليكم. وما تنسونيش باللايك، بالله عليك كل اللي يشوف الفيديو ده ويستفاد منه معلومه لو حاجه بسيطه بس كده، ما ينساش يعمل يوميات المسامه اللهلوبه، ما يبخلش عليها بلايك. عاوزه لايكات كتير. يعني مش عارفه اعمل لكم ايه واقول لكم ايه عشان تعملوا لايك. الله يبارك لكم. لازم تعملوا له لايك عشان الفيديوهات
تتشاف. واللايكات دي يا جماعة بتخلي الفيديوهات بترفع الفيديو، بتخليه يلف في كل حتة اكتر حد يشوف. فبالله عليكم ما تبخلوش على يوميات ام اسامه اللهلوبه. كل اللي بيحب متابع يوميات ام اسامه ومتابعين يوميات ام اسامه اللهلوبه ما ينساش يعمل لها لايك. واول حد يشوف قناه يوميات ام اسامه اللهلوبه ما ينساش يضغط على الزرار الاحمر ويفعل الجرس ويعمل لايك عشان يوصلوا كل جديد. والسلام حسن الختام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.